ايوه مساء الخير. ايوه مرحبا. شلونك يما؟ ايوه بيك. يما من ساعة ابني مدهش دولار ما ادري شلون مستويه بالرقم. الو. اي بعد امك تروح فهو الولد اشتبه بالرقم ودهش الدولار فودينا الدولار فدوى اروح ليك. ما يخالف. اي والله بعد روح هسه انتظر الدولار يجينا مو؟ ما يخالف. انت ماكو احد في البيت خلي احد يجي يلا. يلا يما بعد امك بس. انا ما اعرف. يما سوي هندو 2000 دينار. ايه ما يخالف. بعد امك اذا 5 بعد احسن. اي والله يما فدوى اروح ترى انا هم كبر امك وكبيره وتعرفين خابر نص اللي نقعد بالثلاثه خابر. ما يخالف. اي والله بعد روح اسوي بالعشره. الو يما سوي بالعشره فرد نوم. لا بعد امك على وين ما اشوف والله ترى اخابر المخابرة. بعد امك تعال وديني للتواليت. بعد امك تعال نمشي. ها بعد امك الف. الو يما الف برقم تشهر. يلا بعد روحي انا بانتظارك. ما يخالف. بعد امك ترى طاحن سنوني. خيب العبده.